مبروك يا تينكا، مش قلتلك ان انت هتبقي مراتي؟ الله يبارك فيك. شكرا على الورد الحلو ده، انا لو طول اجيبلك الدنيا دي كلها هجيبها لك. بعدين ايه الاكل الحلو ده؟ مامتك قالت لي ان انت اللي عامله الاكل ده كله. لا مش انا، هي الصراحه يعني قالت كده ايه عشان شكلي يبقى حلو كده، لكن انا الصراحه ما بعرفش اطبخ. عادي يا روحي ولا يهمك، بكره تتعلمي. يلا بقى ناكل عشان ننام بدري، عشان عندنا شهر عسل جامد قوي. تمام. مبسوطة يا روحي؟ أوي أوي، ولسه كل أيامنا هتبقى أحلى. بعد 10 سنين جواز. بيب بيب بيب. أنت يا ولا البهدلة اللي أنت عاملها والدوشة دي، الله يخرب بيتك، حرام عليك، أنا مش قادرة أشيل حاجة، أنت عارف إن أنا حامل. الله يخرب بيت الجواز ويخرب بيت سنينه، أنا مالي ومال الجواز والوقعة السودا دي؟ يخرب بيت اللي شرع عليا الشورى الهباب دي. في إيه بتبرطني على الصبح ليه كده؟ انت مش شايف الدوشه اللي عاملها ابنك وشغل البيت، وانا مش قادره وحامل ومش قادره اتنفس والجو حر؟ ايه يعني، ما كل الستات بتبقى حامل وبتعمل كذا حاجه. بقول لك ايه يا حموكشه، مالكش دعوه بيا، سيبني عشان انا هرموناتي دلوقتي متلخبطه، عشان ما اقلبهاش ليله نكد. انت لسه هتقلبيها ليله نكد؟ ده انا من ساعه ما اتجوزتك وانا حياتي كلها معاكي نكد. الله يخرب بيت دي جوازه سودة. لا والله، مين اللي كان بيحفى ورايا ويلف كده عشان يتجوزني؟ كنت عبيط. اخفى عليك يا حموكشة، بقى تاخدني لحم وترميني عظم بعد ما بهدلتني كده انت وعيالك. ما انت اللي ما بتبطليش لك ونكد. والله ما انا قاعدالك، والله انا رايحة بيت اهلي مع الف سلامة، واخلي ابويا بقى يشتكيك بالقايمة. يلا بقى. اخ انا اللي جبته لنفسي، قال لي 200 قلت له 500 عشان انا عمري ما هطلقها يا عمي، كنت اهبل. اخفى عليك يا حموكشة، انت بتزعلني وانا حامل، انت عايز العيل يطلع كشري. يعني هو هيجيبه من بره؟ حرام عليك، من كلامك الحلو اللي كنت بتقولهولي، وكنت بتقولي حياتنا كلها هتبقى سعيدة، كنت بتضحك عليا، كنت مغفل. يو بقى انت صدقتوني كل يوم تتعاركوا مع بعض كده؟ والله اقول لجده. ها جده؟ انهي جده؟ فين جده؟ ابو ماما. لا يا حبيبي احنا مش بنتعارك، احنا بنهزر. مش صح يا تنكا حبيبتي؟ لا مش صح، وابعد عني عشان مخصماك. سيبني في حالي، انا مش طايقة ابقى معاه. مش كفايه من ساعه ما اتجوزتني وانت حبستني بين 4 حيطان ولا مره تقول لي البسي ويلا نخرج؟ خلاص يا ستي روحي البسي واخرجك. لا اخرجوا انت عشان انا تعبانه. خلاص يلا يا يوسف نتمشى احنا. والله وهتسيبوني لوحدي؟ هو انت ما صدقت قلت لك كلمه؟ خلاص شفت بقى ان انت حبسني ازاي. اقول لك ايه، الجنان اللي انت فيه ده هو في الاخر تقول لنا حامله مش ناقص. يلا اتفضلي بقى، خدي شنطه امك عند ابوكي. هو انت بتمشيني من بيتي يا حموكشه؟ طب والله ما انا ماشيه. يا ولية عايزه ايه على الصبح؟ انا عايزه اتعارك. ابوس ايدي، خليها وقت تاني. بص هنتخانق بس مش النهارده عشان انا تعبان. بس انا كنت عايزه اتخانق. وبعدين بقى في هرمونات الحمل دي؟